هذيك الطيارة اللي قلبوا بها الامريكان. 298 maximum speed, 295 km/h. US Army. كبيرة الله يبارك. هم les chars. هادي 1111 km/h. No. Active time in action 4 hours. Weight 800 كيلو فيها هذه. خفيفة ماشي vraiment. شحال ترفد هذه؟ واحد زوج ترفد 4. لا c'est des vrais guerriers. وحنايا قال غير فرنسا اخو، هما الامريكان، فرنسا، الامريكان، ال Japon عندهم histoire، عندهم هاد البلاد عندهم histoire. نطلعكم شوية الداخل. Touristes، تشوفوا السياح، تشوفوا السياح واش يجيب. شوفوا هاد ال musée واش يجيب السياح، والسياح واش يجيبوا. تلاقيت مع deux dames هكذايا، عندهم واحد à peu près واحد 60 سنة à peu près، ما صغار ما كبار، اش كي تيشفاو ال guerre ولا. قلت لها شفتي واش درتو، قلت لها شفتي واش درتو في الفيتنام، قلت لها دوكا جايين تحوسوا لهنايا، قلت لها شفتي شحال العقل اللي فيه، قالت لي لا لا هادو ماشي حنا، هادو les Américains. وهي صح الامريكان هادوك. المهم Shadow. 对啊，不然就是我觉得是那边。那你那些肯定会，那家是。